عصامة. مرحبا. سلمى اشتقت لك، صار لها زمان كثير ما شفتك. أنا بعتذر سلمى، كان عندي شي خير. جبت لك هدية. بابا بابا بابا. شوفي سلمى، هيدي زيت الهدية يلي كانت معها بالحادثة. أنا بعتذر، ما كان قصدي. سلمى، كابتن جيب الهدية لإلك، إذا ما بتاخدي الهدية رح يزعل كابتن، ونحن ما بدنا إياه يزعل، ما هيك؟ يلا حبيبي كرمالي أنا. برافو. خدي هيدي إلك.